واذا وقفت بتضلي وراي بخطوه على الاقل. اسفه. الرجال له احترامه. هلا احترام الرجال بهالشغله؟ لكان بهديك الشغله تضربي من بين النسوان. لك هي خطوه، هي خطوه هي. وين رايك نقعد يا مرا؟ وين ما بدك. انت وين رايك نقعد؟ هون على كتف النهر من بورد. لا، هون تحت الشجره بيكون احسن. طالما ما بدك تسمع مني ليش تاخذ رايي؟ لانه المرأة بنص عقل وبنص دين. الرجال لازم ياخذ رايها ويعمل العكس. هلا هيك المرأة بنظرك؟ لكان شو المرأة بنظريها؟ خلص اقنعتني. ناوليني عليت الشروال. ما جبتها. لك ليش ما جبتيها؟ مو انت قلت لي ما مد ايدي على اغراض السيران انت بتضبهم؟ لك واذا قلت لك تضربي انت الاغراض، الواحد ما بيقدر يتكل عليك بغرض. هلا رح تنزع صباحنا؟ صلى بالما طلعني يا السيران. تضربي انت والسيران واللي بقى ياخدك سيران. ايش؟ يعني تروح كوية الشروال بيكون احسن؟ ناوليني السلة. تفضل هي السلة. ايش؟ ارخي عن وشك. طالعين نشم هوا ولا نختنق ايه؟ بدنا نشم ريحة ربنا. شميه من تحت المنديل. وين المرأة تبع الارجيلة؟ مو انت قلت لي ما مد ايدي على اغراض الارجيلة انت بتضبهم؟ لك قلت لك هيك لانك بتنسي. شحك هي زيت المرأة تبع الارجيلة. ليك والملط. شفت شلون انا ما بنسى؟ الحمد لله اللي ما نسيت. روق هلا. بعد ايش بدي روق؟ بعد ايش؟ بعد ما نسيتي ونزعتي لي مرائي؟ ابن عمي اعمل لك كاسة شاي ولا نلعب دق برسيس؟ مثل ما بدك. رح اعمل لك كاسة شاي. وليش كاسة الشاي كمان؟ مش هتحطي لي فيها سحر حتى احبك؟ لا بنلعب دق برسيس احسن. ويقعد هون الاخ. لا غطي عن كاحلي، غطي عن كاحلي. انه انت ما حريت لك القعده الا هون. عدي لهنيك خدي محلي، عدي هنيك. حاضر. الك الحكي ابو بريس. ابو بريس يو سبيك انجليش؟ يس. يحاكيني عربي. ليش ماسك الكتاب بالمقلوب؟ الانجليزي بينقرا من الشمال لليمين. افهمتني. هلا شو بدنا بالعالم؟ مثل ما نحن طالعين نشم هوا غيرنا بده يشم هوا. قومي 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 اطفي لي ورده لزين فيها الارجيله. حاضر ابن عمي بس انت روق. لا تطفي ورد يا خانم. وردة وحدة نزين فيها الارجيلة. الورد زارعينه ليزين البلد مو ليزين الارجيله. ايوه كل يوم بنقطه. الي ايه امرك؟ هلا دايت عينك على ورده. عطف الورد ممنوع. انت ما بناخذ منك غير كلمه ممنوع. كل شيء بيسيء للبلد ممنوع. وكلمة ممنوع ما بتسيء للبلد. بالعكس. امبارح اجينا بدنا نقطع الشارع على الضوء الاحمر قالوا ممنوع. لكان كله بده يمشي على نظام. منين عم تجيبوا لنا هالافكار المستورده؟ ما عجبك نقول لبلد فيها فوضى؟ انت نقول لبلد بتحب النظام. لك عجبك تقطفي ورده. تقطفي ورده تسمعينا حكي بالحكومه. انت قلت لي. لك واذا قلت لك تضربي انت والورده على النفس البنيه. لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوه الا بالله. لا رح تنجح. تضرب من بين طلاب المدارس. وينك؟ قل لهم لاهلك يجوزوك مشان يفضى فكرك للدراسه. الله ينجح كل الطلاب. منين؟
النجاح اذا عين على الطبق وعين على مين مرق. يصطفل منه لاهله. ايش اكيد نسيتي تجيب الراديو. لا شحو. لك ومين قال لك تجيب الراديو؟ انت لحالي بتتسلى لك بكم غنيه. لك وبلكي انكسر ما معناها لسه ما دفعنا حقه. انا بصير بالي عليه. ارخ على وشك بدك تغطي. لك وكاحلة خبي لك كاحلة انه انت ما عندك حريم تخاف عليها، ما عندك عرض يتطلعوا عليه، ما بتخاف عليه. شو هالخيبة هي؟ سرك؟ لا خيبة كركوز. وقديش الفوتة؟ والله سكرنا. ها الله معك سكرنا عمان الله. ها ولا بنقدر ناخذ راحتنا صفينا لوحدنا. ابن عمي عيونه ارفع عن وشي. ارفعي عن وشك. ابن عمي قديش صارت الساعة؟ واقف نسأل جارنا وين هو؟ وين جارنا؟ جارنا قديش صار الساعة معك؟ 12 ونص. 12 ونص؟ لا 12 ونص مو 12 ونص 12 ونص هون. انت مشوي اللحمة؟ ابدي مشوي اللحمة. وين الكبريت؟ جبت الشروال. يا انتوا صاركم زمان قاعدين هون كمان؟ تغطي يا مرة في ناس وراكي. شو هالسيرانات؟ والله رح نختنق. كيف بدنا نشم هوا؟ شمي هوا السما فوقك. لو ضلينا بالبيت كان احسن. وين السلة؟ شحط الرابع. وين الكبريت؟ قدامك. فتحية نعم. تركي من ايدك شوي اللحمة انا بشويها. ليش بقى ما بيعجبك شوي؟ بالعكس ما بيعجبني غير شويك. بس انا خايف تتعبي وانا بدي اياكي مبسوطة ومرتاحة. شو صار لك تغيرت؟ هلا كنت عم تسبني وتبهدلني. لانه صفينا لحالنا. طبعك غريب يا رجال. لما بنكون لحالنا بتصير ظريف، ولما بنكون قدام العالم بتسبني وبتبهدلني. لانه الرجال ما بيسوى الرجال لازم ما يحترم مرته قدام الناس. وين راحت المجونية؟ بس بقى ابن عمي. فتوح عيونا. يا فتوح عيونا. دخلوا انا دخلوا. لف بقى ابو عتاب. ما عاد اقدر لف انا قولي لي شرشة. ما ضل شراشف. شو بدك بالشرشف؟ لك بدي انسى في الخيمة في واحد عامل سيران على راس الشجرة. لك شو طلعك لفوق ولا؟ فوت ابن عمي بلا ما تقلق مع العالم. فوتي لجوا وليه؟ تعالى برا وليه؟ وين ماشية معه مثل الغنمة؟ هي مرتي. وإذا مرتك تستعبدها يعني؟ الرجال قومونا على النساء. لما بتآمن بحقها بالحياة كشريكة مثلها بحق لك تكون قوام عليها. ها استولدوا لنا قوامين. لك انت شو بتسوى بلا المرأة؟ اصلا لولاها كنت على الدنيا ما اجيت. مين خلفك؟ هذه خلفني امي. شفت؟ ايه بس الفعل للوالي هيك. لك احتراما للبطن يلي حملك والام يلي ربتك لازم تحترم المرأة وحقوقها. ليش حابس عامل عليها سجان؟ عشان ما يطلع عليها حكي. الحبس ما بيعملها امرأة فاضلة اذا الفضيلة ما نبعت من جواتها. لك انت مين عطاك الحق تعطل لها امكانياتها ومشاركتها؟ فضايل الله جيبوا له حكي. الحكيم لعقلك. ولك انت اصلا شو بتسوى بلا المرأة؟ شو بتسوى؟ مين قال لك تعطل لها امكانياتها؟ لانه اذا تعطلت امكانياتها المجتمع بيبقى بلاها مشلول. يعني بدك اياها تشتغل شوفير؟ مو ضروري شوفير. بتشاركك بشيء يتناسب مع امكانياتك كامرأة. ها وامكانياتك كامرأة انا برأيي تكون بالبيت. ها وانت تقعد ورا الارجيلة. تمام. يا سيد لازم تفهم انه المرأة نص المجتمع والرجل نص الثاني. يعني انا نص رجال. الحكي مع الحيط احسن. فوتي لجوا
يا خانم أرجوكي تعطيني فرصة تانية. ولا تكة، روح وقف أحسن لك بلا بهدلة. يا خانم جهاز التحكم كان في عطل وهلا صلحته. يعني لا تاخذي منها غير نفس البرامج اللي كنت شوفها بأوروبا. ايه شغلها لشوف. حاضر. شدت أرجينا.